بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما، والنهارده تعالوا نشوف قصة أحد المزارعين، وكان عنده مزرعة كبيرة. المزرعة ديت كانت تقع على المحيط، ومشكلة المزرعة دي إن لما بتهب الرياح في أوقات معينة من السنة بتدمر المحاصيل وتدمر الحظائر وتدمر الزروع والثمار، كانت بتأذيه جدا، وحتى الماشية اللي هو مربيها كانت بتتأذى جدا. لذلك كان كل ما يحاول يجيب عمال عشان يشتغلوا عنده كان معظمهم بيرفض، لأن بيبقى في مجهود كبير جدا جدا، وما بيحصل إن رياح تهب أو كده بيبقى في تلفيات كتيرة. فنعمل إيه؟ هو الراجل يعني كل ما يشغل ناس يشتغلوا أيام قليلة ويمشوا أول ما تحصل الرياح والعواصف دي، ومش بيقدر يتعامل مع الموضوع ده، إلى أن جه في مرة ويقرر خلاص أقفل المزرعة أو أشوف أعمل حاجة تانية أو كذا. فأشار عليه بعض الناس: طب اعمل كده زي إعلان وشوف مين اللي هيجي لك، إذا جالك حد كويس خلاص، ما جاش يبقى اقفل المزرعة يا سيدي. الراجل عمل الإعلان وابتدى يستقبل الناس، كل ما حد يجي ويشوف الوضع إيه يمشي، لحد ما اتبقى راجل شاب في الثلاثينات، قصير نحيف. وأول ما دخل يعمل المقابلة الراجل قال له: ها أنت بقى اللي هتشتغل وأنت هتوافق تشتغل؟ قال له: آه. قال له: يعني أنت موافق؟ قال له: آه. قال له: ليه؟ قال له: لأنني أنا الرجل الذي ينام حينما تعصف الرياح. قال له: نعم، إيه اللي أنت بتقوله ده؟ قال له: أنا بقول لك أنا الرجل الذي ينام حينما تعصف الرياح. قال له: يعني هتشتغل ولا لا؟ قال له: اه هشتغل. انت عاوز ايه؟ مش انت عاوز شغل؟ قال له: اه. قال له: خلاص. جابوا الراجل شغله، لاحظ فعلا انه بيشتغل ليل نهار، وبيوصل الليل بالنهار، ومجتهد جدا في الشغل. طب ده كويس، الحمد لله، ربنا يستر بقى اما العاصفه دي. في يوم الراجل قبل الفجر سمع صوت الرياح والعواصف، والدنيا بتضرب تقلب، خبط ورزع وكده وكده. قال لك خلاص جاءت، يعني حانت لحظه المعمعه. جري بسرعه، خد البطاريه بتاعته او المصباح بتاعه، وجري على هذا الفتى يصحيه: اصحى. فالفتى قال له: ايه في ايه؟ قال له: اصحى، الرياح وكلام من ده، قوم عشان تربط الحاجه وتحكم اغلاقها وتسوي. قال له: لا مش هقوم. قال له: ايه انت بتهزر؟ انا بيتي بيتخرب، قوم. قال له: لا مش هقوم. مش انا قلت لك اما جيت تعيني انا الرجل الذي ينام حينما تعصف الرياح؟ قال له: ايوه قلت. قال له: خلاص انا متفق معاك من الاول، يبقى ما تصحينيش عشان الرياح بتعصف. الراجل فكر: اعمل ايه ده؟ اجيب مسدس واضربه، اقتله، اعمل فيه ايه؟ انا بيتي بيتخرب وده نايم. المهم الفتى قال له بكل حزم: انا قلت لك انا الرجل الذي ينام حينما تعصف الرياح، مش هتحرك من مكاني. الراجل خرج عايز بقى يعمل، هو يلحق يعمل اي حاجه، لكن صعق. اول ما طلع بره لقى كل حاجه متقفله متربطه، معمول عليها سياج، معمول عليها سور، كل حاجه متظبطه، ومعمول حساب العاصفه مليون في الميه. فبص كده للولد في الاوضه اللي هو نايم فيها وقال له: فعلا صدقت، انت الفتى الذي ينام حينما تعصف الرياح. ودخل على بيته وقفل على نفسه ونام هو كمان. حينما تستعد لكل المخاطر فإنك تكون قد بذلت وسعك، فاطمئن ونم. لما تكون عملت اللي عليك خلاص، مهما كانت العواقب، طالما عملت اللي عليك. ابني لما بيجي يقول لي: هتزعل يا بابا ان انا مش هجيب درجه كويسه؟ اقول له: اعمل اللي عليك، والدرجه والنجاح وعدمه بتاع ربنا، المهم ان انت تعمل اللي عليك. دايما اعمل اللي عليك، خد بالاسباب، ظبط امورك، ظبط احوالك، اعمل اللي المفروض يتعمل. بعد كده النتائج مش بتاعتك، لأن الحياة فيها اختبارات، فيها ابتلاءات، فيها أمور كتيرة جدا لا يعلمها إلا الملك سبحانه وتعالى. اعمل اللي عليك، وربنا سبحانه وتعالى هو الذي يدبر وهو الذي يقدر، وبه نؤمن سبحانه وتعالى. اللهم يسر لنا أمورنا كلها يا رب العالمين. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا هنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.